لا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وياكم علوش المحترف. لايك واشتراك للفيديو وكون انا ممنون من عندكم. طبعا راح اكون انزل شغلات هيك تفيد العالم، بدل ما انزل اليوم او كذا، راح انزل اليوم مو انزل قليلات، بس اللي اريده من عندك اذا انت صدق تحب علوش، لان انا دا اشوف التعليقات احبك علوش، اموت عليك، استمر غالي، هاي تعليقات صح تحفزني دا انزل فيديوهات ان شاء الله اكثر. قمت يوميا تقريبا انزل فيديو كلش كلش بين يوم ويوم، ما انقطع اكثر. شارك الفيديو اذا تحب صدق علوش وتحب قناة علوش، شارك الفيديو. راح تقول لي شلون اشاركه؟ okay خلنا افسر لك اياها. انسخ الرابط على الواتساب، على الفايبر، بالفيسبوك الجروبات، على الماسنجر، يعني دز جماعتك، مجموعات مال فيسبوك، بالماسنجر دزها، جروبات، بكيفك انت بعد، انت وضميرك بعد عمر عمرك. طبعا بعض نسخة البيتا خلنا اشرح لكم شوية. انا يوتيوبر ايش قد عنده معلومات، من كان يقولون تحميل mod الزومبي، تحميل mod الثلجية، اقول شنو mod؟ اريد اعرف، معقولة انه هو رابط تحمله؟ خلنا اشرح لك اياها بالتفصيل حتى انت بعد ما تحتار مثل ما انا احتاريت. ثلاث ارباع اليوتيوبر ما يفسرون الشيء اللي لازم يتفسر، هو قبل يحكي لك اياها ويطلع قبل، بس انا لازم افسرها. okay هاي طبعا وهذا شرحي. اشترك حتى لا يفوتك الشغلات الجديدة، اللي حقوم افصل هواي شغلات عن ببجي بحيث هي تفيدك وتفيد اللاعب الموجودين. okay بعض اذا يقول لك حمل mod الزومبي على نسخة البيتا، من كانوا يقولون حمل نسخة قبل لا ابدي، يعني فائدة لك هذا والله، كيفك تريد تكمل تتقدمها براحتك، تريد تطلع هم براحتك، فائدة لك شاهد الله. من يقول لك تعال حمل mod الزومبي، انا عبالي كان رابط، والبعض هسه همين عبالهم رابط يتحمل على الاصلية. بس خليني اقول لك شغلة واحدة، عندنا احنا نسختين. okay شوف السنة عندنا نسختين، النسخة الأصلية اللي هي هاي من سوق بلاي، ونسخة البيتا. نسخة البيتا متقدمة، هاي للي ما يعرف، مو يجيني واحد يقول قديم، خالتك هم قديمة، ما يخالف. نسخة البيتا متقدمة مثل ما يقول بشي يسموه بتحديث قبل عن الأصلية مال سوق بلاي، خلينا نقول سابقتها بتحديث واحد البيتا. okay يعني البيتا مثلا خلينا نقول سابقة العادية بتحديث واحد، يعني ينزل التحديث على البيتا هاي قبل لا ينزل على الأصلية. okay ويعني هاي نسخة البيتا انا ربطتها على الفيسبوك، سويت حساب جديد. صح من تلعب ما يطلعوا لك بوتات قليلات ترى والله العظيم. شوف ان نسخة البيتا بيها هكرتية وبيها يابانيين، بيها كلش قليل عرب، فجزء المفروض من عندي ان انا راح اقوم اصوره بهاي نسخة البيتا، يعني كل تقطيع ما ابيها اي تقطيع. okay وهذا mod الزومبي، شوفوا هسه احنا ما ادري ايش قد باقي له ويفتح، يعني هم على الدقائق مثل mod القناص. okay هذا mod القناص هم تقريبا 3 ساعات ينفتح، 4 ساعات ينفتح، وذن السوالف او كل الشغلات راح تلقوها بيه، واي سلاح ينضاف اي شيء ينضاف هنا. واحب اقول لكم اذا تريد تحملوه راح اخلي لكم الرابط بالوصف، وراح اخلي لكم الرابط بالوصف مال فيديو صديق اسمه سمير، اذا تريد تحملون mod الزومبي او يشرح لكم على mod الزومبي اكثر، بوصف مالته الفيديو تلقى الرابط مالته، افضل لك. يعني اكو بعد شرح عن الزومبي فشي كلش حلو عن تحميل الزومبي، اشتركوا بقناته راح اخلي لكم اياها بالوصف. فهذا مختصر مفيد عن نسخة البيتا، ونسخة البيتا كلش حلوة، وتوجد تلقى بيها بس سيرفرين، يسمونها انا ping 500 و ping 300 و400، طبعا ما يزيدني، بس يا اخويا ما تلطش ابد ابد، سريعة بشكل ما يشيل عقلك، وبيها لواعيب وبيها كرتية حالة حالة عادية، بس اتكت لك ما تلقى بيها لا shop ولا تلقى بيها royal pass، هاي الشغلة المو حلوة بيها، يعني نسخة تجريبية، وعندها اصدقاء ودازين طلبات وكذا، وهذا حسابي مستوى 30 مسميه صيني كاتب، فان شاء الله بس اصعد التقييم مال هذا اقوم اصور بيه، ليش؟ على مود ال lag والتلطيش. فنسخة البيتا هاي حبايب قلبي يريد يحمل mod الزومبي هم يقدر من هنا، انت لازم تثبت لان هي ما تضرب الجهاز، هو اتوقع جيجا وشوية همين، يعني مو مثل ذيك الملفات وكذا، يعني تجي اسلحة جديدة، تجي هواية، تكون اول اشخاص اللي يجربوها. ولا حد قال لي ليش تاخرت ما نزلت mod الزومبي؟ التميز فشي حلو بالبشر، ما احب العالم نزلته وكذا وهاي انزل وياها، لا يعني احب العالم من تفرغ، يلا حتى اسوي فيديو مال هكر، العالم نزلت وملت يلا انا نزلت، وانا اعرف الهكر من زمان، ما احب العالم شو يسوي اسويها، لا احب دائما اكون مميز باي شيء ان انا اسويه بحياتي. فما اعرف اذا الشيء طبعا كان حلو او لا او غريب، ما اعرف. المهم لايك واشتراك، وكنا انا ممنون من عندكم، وفي الله.